5 طرق لرفع هرمون الذكورة لدى الرجال بشكل طبيعي. سووا اشتراك وفعل جرس التنبيهات وتعالوا وياي. يا هلا بالحبايب. هرمون الذكورة التستوستيرون، شنو وظيفة هذا الهرمون وش يسوي بالضبط؟ أنا أقول لك، هذا الهرمون مثل البنزين بالنسبة للرجل. مثلا السيارة بدون بنزين تشتغل؟ لا، مجرد خردة مرمية. نفس الشيء الرجل بدون هرمون الذكورة يعطل، كل شيء بيه يوقف. يعني الذكر اللي عنده نقص حاد بهرمون الذكورة اما يكون مريض نفسيا وجسديا او يتحول الى الجنس الثالث للاسف. لان انخفاض هرمون الذكورة التستوستيرون يسبب ارتفاع هرمون الانوثة الاستروجين. طيب لهنا فهمنا شنو هرمون الذكورة. هذا حسابي على الانستغرام، اللي يحب يسالني شيء راح اجاوب الجميع ان شاء الله. هسه نجي على اعراض نقص هرمون الذكورة التستوستيرون. انخفاض الدافع الجنسي. هرمون التستوستيرون هو المصنع الوحيد للحيوانات المنوية والمحفز الوحيد للرغبة الجنسية. اصلا يتم تصنيع التستوستيرون بالخصيتين، لذلك عدم الرغبة الجنسية سببها انخفاض حاد بهرمون الذكورة. تساقط شعر الجسم. التستوستيرون هو المسؤول عن نمو شعر الجسم. كل ما زاد تساقط شعر الجسم عندك معناها هرمون التستوستيرون بمستويات منخفضة عندك. ايضا فقدان الكتلة العضلية. نمو الأنسجة العضلية يعتمد على مستوى التستوستيرون بنسبة 100%، لأن هذا الهرمون يمتص البروتين ويحولها إلى أحماض أمينية يغذي بها العضلة ويسوي ريكفري للعضلات، يعني عملية إحلال وتجديد للخلايا العضلية. أيضا فقدان القوة. قوة الجسم مكتسبة من العضلات، لذلك ضعف الكتلة العضلية تخلي الجسم منهار القوة، يعني لا حول ولا قوة. زيادة الوزن. أحد علامات نقص هرمون الذكورة زيادة الوزن بسبب ارتفاع الاستروجين. من يرتفع الاستروجين يبدأ بتخليق الدهون، ومثل ما حكينا الاستروجين يرتفع عندما ينخفض التستوستيرون. نعومة الجلد ممكن يكون أحد أعراض نقص هرمون التستوستيرون وارتفاع الاستروجين. أيضا كثرة التبول ممكن تكون أحد الأعراض. هسه عرفنا شنو أعراض نقص هرمون الذكورة، نيجي لطرق العلاج. راح أذكر 5 طرق صحية وآمنة لرفع هرمون الذكورة بشكل صحي. أولا نزل وزنك. اكو علاقة مباشرة بين الدهون وبين مستوى هرمون الذكورة. الخلايا الدهنية تصنع الكثير من هرمون الاستروجين، الهرمون الانثوي، وهنا راح يبدأ الاستروجين يتغلب على التستوستيرون، وهالشيء يسبب اعراض مزعجة مثل التثدي للاسف. ثانيا اترك الكحوليات بشكل نهائي. الكحول تؤثر على قدرة الكبد بالتخلص من الاستروجين الزائد، الهرمون الانثوي. طبعا هالشيء يسبب اختلال التوازن الهرموني بجسمك. ايضا الكحول يعتبر اقوى محفز طبيعي لهرمون الاستروجين. ثالثا الغذاء الصحي. يا اخوان الهرمونات اكثر جزء متضرر بجسمك بسبب الاكل الغير صحي. حاول تاكل طعام فريش، ابتعد عن الطعام المصنع، ابتعد عن الزيوت المهدرجة، ابتعد عن الحلويات والسكر الابيض، وركز على الخضروات والبروتين والدهون الصحية. ضروري تكون وجباتك متكاملة القيمة الغذائية. رابعا مارس الرياضة، خصوصا كمال الأجسام. أفضل محفز لهرمون الذكورة رياضة كمال الأجسام. أكو آباء يمنعون أولادهم من ممارسة الرياضة خصوصا كمال الأجسام. تعال احكي وياك، ليش أخي؟ ابنك إذا عنده رغبة يمارس الرياضة ليش تمنعه؟ بالعكس شجعه، خصوصا بفترة المراهقة، لأن بهذه الفترة هرمونات توها تتصنع. خليها تتحفز عنده بالرياضة، ليش لا؟ مو أحسن ما يروح للمخدرات والنرجيلة وغيرها، أو يتحول من الجنس الثالث مثلا لا سامح الله. خامسا مراجعة الطبيب. إذا حسيت عندك هذه الأعراض لا تخجل، مباشرة روح راجع طبيب. صدقني هالشي أفضل إلك، الطبيب راح يساعدك ويحل مشكلتك. لا تظل خايف ومغلس على نفسك، لأن صدقني إذا كبرت ما راح تقدر تعالج نفسك، راح يكون الأوان قد فات. تقريبا هذه أفضل الطرق العلاجية لنقص هرمون الذكورة. أكو طرق كيميائية ما لنا علاقة بيها لأن إحنا محتوانا صحي رياضي. وقبل نهاية الفيديو اسمع مني هلش كم كلمة. المرض الجسدي مو عائق أبدا، العائق الحقيقي فقدان الأمل، الخوف، اليأس، التردد، التشاؤم. ابعد عنك هذه الصفات وخليك قوي، واثق من نفسك، حاسم بقراراتك. لا تخجل من مرض عندك، هذا قدر الله وهو يريد هيك. وتأكد رب العالمين يبليك بشي بس يخبئ لك الأفضل. ربنا عادل وحكيم. خلي ثقتك عالية بتقديرات الله لك. اسعى وجاهد وواجه وانطلق. سلام.